البلد منظمة. Muchas gracias, creo que tengo usted volante. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أوه أوه بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. بص كم مخرج بص كم مخرج. بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سيداتي وسادتي، لقد هبطنا بسلامة الله تعالى. نرجو من حضراتكم البقاء في مقاعدكم مع ترك أحزمة الأمان مربوطة حتى تتوقف الطائرة تماما وتطفأ إشارة ربط الأحزمة. قبل مغادرة الطائرة يرجى أخذ جميع الأمتعة الشخصية معكم. يجب أخذ الحذر عند فتح الخزانة العلوية، وذلك لاحتمال تحرك الأمتعة خلال الرحلة. شاكرين لاختياركم العربية للطيران، مع تمنياتنا لكم بطيب الإقامة وإلى اللقاء.